افتح الحدود، افتح الحدود. افتح الحدود، افتح الحدود. لن نترك أي أسير في الأرض المحتلة إلا بخروجه بإذن الله. والأقصى لن يغتصب، الأقصى لن يغتصب بإذن الله عز وجل. ما دام فينا دم، ما دام في شعوب من أرض حوران، من أرض حوران، من أرض بلدنا طرف الأبية والشيخ مسكين، بإذن الله سنأتي إلى الأقصى محررين، محررين بإذن الله، صغيرا كبيرا نساء بإذن الله عز وجل. كما حررنا سوريا سنحرر الأقصى بإذن الله، بإذن.